قرروا انهم يرفعوا دعوه قضائية ضد السمساره صوفيا طالوني. اليوم الاطباء من امريكا واوروبا والمغرب تحالفوا وغادي يديروا واحد الدعوة قضائية بالمدعو صوفيا طالوني. من امريكا واوروبا في المغرب قرروا انهم يرفعوا دعوه قضائية ضد السمساره صوفيا طالوني. اليوم الاطباء من امريكا واوروبا والمغرب تحالفوا وغادي يديروا واحد الدعوة قضائية بالمدعو صوفيا طالوني. من امريكا واوروبا في المغرب قرروا انهم يرفعوا دعوه قضائية ضد السمساره صوفيا طالوني. اليوم الاطباء من امريكا واوروبا والمغرب تحالفوا وغادي يديروا واحد الدعوة قضائية بالمدعو صوفيا طالوني.